السلام عليكم متتبعين ديالي، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة بإذن الله. كيف ما كتتابعوا معايا اليوم غنصاوبوا كاليطه. كلشي كيعرف كاليطه، كتجي زوينة وبنينه وبواحد المقادير ساهلين وبساط وكتوجد في 5 دقائق، كتوجد بسرعة كيف ما قلت. غنقولوا بسم الله، توكلنا على الله. كنديروا اتاي، كنردوا الماء نديروا اتاي، ما يجي فين يطيب اتاي الطيبيه. عندنا 2 ديال البيضات، كاس لاروب ديال الزيت وكاس لاروب ديال سنيده كيف ما كتتابعوا معايا، كاس لاروب ديال الحليب، 2 معالق ديال العسل، حليب بشات اللقطة، شوية الملحة، فاني، جوج ديال الفانيات، اللي عنده سائله يدير سائله، 2 ديال الخمارات، اللي عنده vanille سائل يدير سائل، كتكون تتعطي le goût كتر. كيف ما شفتوا راني درت الحليب، درت جميع المقادير اللي ذكرت معكم. الطحين كيبقى على حسب الخليط، تنخلطوا كلشي في دقه، ما كتبغيش هي بقى يصوب هذه بحال هذه بشوية، ماشي مشكل تخلطي كلشي في دقه هانيه مع هاد الكاليط. هاد الكاليط كيجي زوين وساهل في الخدمة ديالو، ما فيه السماره، ما فيه لا محين لا حتى شي حاجة. كيف ما قلت كتوجديه بسرعة. كنحطوا الكمية ديال الطحين اللي غادي يهز لينا الخليط، كنجمعوها كتجي على هذا الشكل، كتكون شوية رطبه، متقصحوش بزاف، ونكوروها. ولدي راه تيغوت عليا كيف ما كتسمعوا، ولدي راه في الدوش. نكوروها كويرات بحال هكا، ما يكونوش كبار بزاف وما يكونوش صغار بزاف. انا غندير شي وحيدات صغيورين لولادي، نكوروها كاملة. وهذه هنا عندي صفر تاع بيضة مع شوية ديال القهوة، غنحركو باش غندهن. بعد ما كورت العجينة اللي عندي كاملة عطاتني هاد اللاطه. شوفوا انا بديت ندهن، هانتوما بعد ما دهنت كتاخدي الفرشيط وكتجريها بحال هكا. المهم نتوما هاد التزيين كيبقى اختياري كيف ما كنقول ديما، بغيتو ديروها تجروها كاملة، بغيتو ديروها بحال هكا علامات زائد، كتجريها على هاد الاتجاه وتعكسي الاتجاه وصافي، مرة واحدة من هاد الجهة ومرة من هاد الجهة. كيف ما كتتابعوا معايا هانتوما شوفوا بحال هكا. بعد ما زيناها غنتبعوها كاملة بحال هكا على التزيين ديالها. الاخوان ديالي راه شاده بيد وكنخدم بيد، علاش كتشوفوني ما شدتش التوازن؟ خسرت ليا اللعيبة اللي كنشد بها التليفون. انا كنشد التليفون دابا غير بيدي صراحة، محني. ايوا كاين باس، الله يوجد ويجيب لينا الرزق. بعد ما زيناها بحال بالفرشيط دخلناها الفران طابت. شوفوا كيف جات معايا، جات فنه. شوفوا الشكل جا زوين فن، حتى المذاق فن. ولدي راه هاز يذوق، هانتوما شوف الشكل روعه. وكتوجد كيف ما قلت هانتوما الصغيوري راه قال لي ولدي ديري ليا، صوبت ليه هو بنتي، واحد كنصاوب ليه كبر من الاخر باش يبقاو على خاطرهم. ايوا مع الوليدات ضروري ديري لهم الخاطر شوية. وعجبوهم ولادي تبارك الله وكلاو فيهم. انا راه كنسجل لكم من ما بعد ما نجحت ليا الوصفة وعجباتني، راه غير سجلت الفيديو حتى اتاكدت بان الوصفة زوينة وبنينه ونجحت لي، عاد باش سجلت لكم الصوت. جات روعه فنه، لا في المذاق ولا في الشكل. ايوا كتشوفوا معايا هانتوما التزيين كما قلت راه كيبقى اختياري. وشوف راه تفركعات شوية من تبارك الله، باش تعرفوا الوصفة ناجحة. شوف نفخات وتفركعات. ايوا الى هنا ينتهي الفيديو ديالنا، كنشكركم جزيل الشكر، وما تنسونيش من البصمة ديالكم كيف ما كنقول ديما، les likes اخوتي اخواتاتي، الله يحفظكم. like like والتعليق، قولوا لي اشنو اللي عجبكم واشنو اللي ما عجبكمش. السلام عليكم.